البتاع الرخم ده بص ينهار ابيض. هموت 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 هموت. معانا بقى لعبة ماينكرافت. المرة اللي فاتت كنا حررنا القرية من الزومبي، والنهارده هنخش بقى على البيت اللي بعده. يلا بينا نبدأ. المرة دي نختار البيت اللي بعده. ده طب نلعب ده ولا ده؟ ناخد ده بالدور. خد ده نبدأ. ده ده مجموعة من الصحراء الملونين كانوا عايشين في المستنقع ده. If you don't find and defeat those witches, the illagers will be unstoppable. But tread carefully. The swamp is home to many horrors. اوه انا كان معايا اسلحه جديده تقريبا. ثواني كده، كان معايا اسلحه جديده. انا معايا السيف ومعايا السهم وايوه. خد الفاس او اضرب. على فكره انا بضرب يا حاج. استنى طيب. ايوه يبقى الفاس اهو. ده ايه؟ وولف. كنا نحطه هنا نستخدمه. ايه ده؟ ده لبسه. طب حلو قوي. انا معيش غير السيف والفاس. ده البيب الصغير. اسهل قوي. تعال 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 يا حبيبي. مش هسيب حد لا. بس يا حبيبي الله. شجاله خالص. بعتني قال لي يضربهم. يعني في حد هنا؟ بصوا يا جماعه، من ساعه ما بدات التسجيل وفي دبانه رخمه مزولاني والله بصراحه. يعني بص ايه القرف ده؟ التفاح سميتني ولا ايه؟ ايه ده؟ مين دول؟ ده لسه مقفول. ايه ده؟ بس بقى ده بقى بس بس على طول. ما تكتروا عليك على طول. اضرب بتاع اضرب الصاروخ على طول. فاكر كان المره اللي فاتت طح الناس فنيا. لا ما موتش ما موتش ما موتش ما موتش. ابعد ابعد. فجر دي بعيد من بعيد. طب وانا مضربهم يبقوا اثنين بس يا حبيبي. طلع طلع لك اهو. طلع لك اهو. طلع لك طلع لك طلع لك طلع لك. جالك واحد. لا اخيرا اموت. تاخد صحة. اوه ما عادش ناسهم. يا نهار ابيض بنموت. ده راح يشرب صحة. ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ايه ده؟ خده. الصحة لسه ما مالتش عندي. ده ينفع كل حاجة من الشنطة؟ كلها. طيب كلها بس كده. كلهاش ليه؟ ده كلب. ايه ده معايا كلب؟ ايوه
بص هجيب لهم كلب رعد معايا. يلا رعد يلا. ايوه ده الاوضه اللي بقى فيها خير كتير دي. رعد يلا. اوه ولا ايه ده، ده وحش. طب انا مش مستعد، بيختفي. انا ابيض عايش. مات الأغراض. انت شجاع. بنطش بنطش ليه؟ الله ايوه ده بيضرب ويجري. ودي كمان خد الاكسير ده بس حبيبي. بس ارجع ورا ارجع ورا ارجع ورا ارجع ورا. كله يموت كله يموت بالدور. طب لايز كويس. بس خد. لا جامد قوي. بص يضرب بال انا خلصت من الاول. اوه عارف عارف. اوه شكله صايع قوي. بس مش بص مش شوتهم بقى اللي هم مش قويين قوي يا راجل. يعني ده المفروض ده لا هم ده اقوى. السيف على فكره السيف اعمق. مش على فكره انا عملت السيف مين يضحك ده؟ الصحراء أمه دول الصحراء؟ أم موت يا كلب. في صندوق أنا مت. طب الصندوق ده راح أجيبه إزاي؟ أنا عامل طيب مش عارف أجيبه. ماشي تعال تروح فين؟ مش فاضي هنا ولا انت؟ انت اوه الوحشة اوف. بص يا نهار ابيض رميته ثواني. طب ايه يا نهار ابيض دكتور اول. في مين دول؟ مين دول انتوا؟ البتاع الرخم ده بص يا نهار ابيض هموت. يا نهار ابيض. مين دول؟ في ايه؟ انا موت يا جماعه. مش معايا صحه.
طب انا هجري انا هجري انا هجري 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 لا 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 خلاص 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 استنوا تعالوا افجر الصندوق ده عشان هو اللي رخم هو اللي يا عم موت يا عم بس ارجع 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 خلاص بقى لا نهار ابيض بص يا جماعه لازم بقى ايه طب يا من ايه ده الرخم ده بس موته ده بس ده انت رخم موتوا موتوا بقى موتوا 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 ايه موت يا رخم انت تفتح جامد قوي ده ايه ده اوه ابن الذين ده جامد قوي Potion supply is no more, and it'll be a long time before the witches recover from this blow. Well done. Yeah, there, had that. بس ما دخلنا حاجات كتير قوي. نقف النهاردة لحد كده. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب. أشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله. مع السلامة.